السلام عليكم، كيف الحال يا أحلى متابعين؟ اليوم حجيب لكم طريقتي في عمل هذا الفخذ المندي. حنجيب صفار زعفران وملح وكمون وفلفل. في طرق مختلفة لعمل المندي، في طريقة بنضيف لها بس ملح وكركم اللي هو الهرود الأصفر، ما بنضيف عليه أي بهارات. هذه الطريقة حضيف بس شوية من الفلفل والكمون، ما بنعمل كمية كبيرة من البهارات عشان ما يتغير طعم اللحمة. نحط هنا نص ملعقة صغيرة من صفار الزعفران ونص ملعقة خليط من الكمون والفلفل والملح حسب كمية اللحم. هخلط المكونات هذه كلها بشوية من الماء علشان أقدر أوزعها توزيع منتظم على اللحم بالكامل. هنكون طبعا جهزنا ورق القصدير والزبدة. هنرش على ورق الزبدة شوية ماء، أو ممكن نحطها في شوية ماء عشان تكون مبلولة وتحاول تحافظ على رطوبة اللحم والبخار تبع اللحم ما يطلع. فأفضل شيء إنه ورق الزبدة قبل ما تستخدموه تحطوا عليه شوية ماء. هنبدأ الآن توزيع الخليط وتتبيل اللحم على كل الجوانب، ونتأكد إن التتبيلة يعني تغلغلت في كل أجزاء في اللحم. في طريقة مهمة، في جزء مهم يعني أنا ترك دائما أعمله، إنه أنا أقوم بتبخير اللحم بالفحم قبل ما يستوي. لكن لما تكون القطعة كبيرة بهذا الشكل فصعب إن أنا أحطها في إناء وأقوم يعني إن أنا أقدر أبخرها. فلما تكون القطع صغيرة ممكن بعد ما تتبلوها قبل ما تدخلوها الفرن تحطوها في إناء وتحطوا عليها قطعة فحم وزيت وتخلوها تتبخر قبل الطباخة. هذه الحركة بتلعب دور كبير في طعم اللحم وبيطلع طعمه زي طعم المطاعم. في الأخير كمان حجيب قطعة من ورق الزبدة حرشها بشوية ماء قبل ما أغطي اللحم. وأهم شيء إن إحنا نكتم اللحم بقدر المستطاع ونلفه كويس بورق القصدير. ورق الزبدة له دور كبير في إنه يحافظ لي على مستوى طراوة ورطوبة اللحم. بندخل اللحم بعد ما نلفه كويس بندخله في فرن درجة حرارته عالية جدا. الفرن الكهرباء زي اللي عندي هذا أنا أولع فوق وتحت. الأفران اللي هي غاز، في بعض الأفران صعب إنه واحد يولع فوق وتحت في نفس الوقت. بتولعوا من تحت وتخلوها قرابة 3 ساعات وبعدين بنطلعها. بعد ما طلعناها هذا هو الشكل النهائي. شوفوا ورق الزبدة بيحافظ عليها طرية ورطبة رغم إنها قرابة 3 ساعات في الفرن. طبعا 3 ساعات لأنها قطعة كبيرة، لما بتكون قطعة صغيرة بتحتاج من ساعتين إلى ساعتين وربع. في اللحظة هذه ممكن تدخليها الفرن تتحمر بس من فوق وخلاص وتقدميها وتكون جاهزة. أنا بعمل ترك. الترك اللي بعمله إن أنا باخذ شوية من صفار الزعفران وشوية من دهن اللحم نفسه، وإذا عندي دهن من سابق من مرات سابقة أو كمان سمن أو زبدة حيوانية باخذها وبدهن اللحمة قبل ما أدخلها الفرن. هذه الحركة وهذا الترك بتخلي لي القشرة الخارجية للحمة مقرمشة، يعني بتخليها مقرمشة طرية من داخل اللحم بس من خارج مقرمشة. فبدهنها اللحم قبل ما أخليها تدخل تتحمر آخر 3 أو 4 دقائق بدهنها بصفار الزعفران وشوية دهن وأدخلها الفرن. أنا نسيت أصور لكم لقطة تبخير اللحم لما يكون بهذا الحجم. بعد ما طلعتها من الفرن بعد 3 ساعات بعد ما استوت بشكل نهائي فتحت جزء بسيط من القصدير قبل ما أفتحه بهذا الشكل كامل. فتحت جزء بسيط وحطيت بعدين قطعة من الفحم مع شوية زيت وغلقت المكان اللي فتحته عشان يظل القصدير مكتم، وخليتها يمكن 5 إلى 7 دقائق لما تبخرت تماما. بعدين فتحتها بهذا المنظر وبدأت أدهنها. حركة إنه واحد يدهن اللحم المندي آخر شي بعد ما يستوي يعني بتخلي فعلا اللحم مقرمش جدا من القشرة الخارجية ومن داخل بيكون جدا مستوي ورطب. خلال هذا الوقت الآن حندخلها الفرن تقريبا 5 دقائق. حنبدأ نجهز السلطة اللي أنا عملتها كزينة في الصحن التقديم. جبت خس سلطة حجمها صغير جدا، أخذت الأوراق وعملتها كأنها قوارب. بتجيبوا بعدين أوراق جرجير بتكون ممكن حجمها صغير، أو إذا في جرجير كبار بنقطعهم. بنجيب شوية رمان وجبن أبيض، يعني هي بتشبه سلطة الجرجير بس مع نقص يعني بعض المكونات. بنجيب هنا خل البلسمك، أو إذا موجود دبس الرمان اللي بنستخدمه دائما في سلطة الجرجير. حنحط الخل البلسمك، حنحط شوية ملح، وحنحط كمان شوية زيت زيتون. الآن تقريبا كل شيء أصبح جاهز. حنخلط هذه المكونات كلها وحنبدأ نوزعها بشكل متساوي في قوارب السلطة هذه. في كل قارب ححط يعني في كل ورقة خس حط مجموعة من الجرجير والرمان والجبن. احنا كذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أي شيء مش واضح أو أي استفسار ممكن تكتبوا لي في التعليقات. وهذا هو الشكل النهائي لقوارب الخس بعد ما أصبحت جاهزة. الآن حطلع اللحم من الفرن وحطه في الصينية، وإن شاء الله طبخينا لإعجابكم. وإذا في حد نفذ الطريقة أو عمل الطريقة ممكن يكتب لي في التعليقات يقول لي كيف ضبطت أو كيف طلعت معه.
هذا هو الشكل النهائي بعد التزيين. حبيت أسمعكم صوت القرمشة، عندي إزعاج شوية في المطبخ بسبب الشفاط الكهربائي. تحياتي لكم، وإن شاء الله نراكم قريبا في فيديو آخر. وحقول مثل ما بيقولوا المشاهير، لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.